السلام ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم عندنا هايك بسيط خفيفي لطيفي في كهف سعال ان شاء الله. طبعا هايك اليوم عبارة عن ننزل من فوق الجبل الى داخل كهف سعال. احلى شيء تحصل في الهايك هالاثنين، يا جماعة. طبعا وصلت قريب من الكهف، أنا أراويكم كهف. شوف هذا دخلة الكهف يا جماعة، وهذا وسام. بيكون دخلة هنا يا جماعة. ويش Oh my God. خلنا نشوف تحت. اصبر هايكل رايح تحت. شوية انت متحمس؟ والله؟ راح تنزل يعني؟ والله كفو. وش لابس هذا؟ مع ليدر بسام. جاهزين؟ مرة؟ ما شاء الله. خلي عندك الحين بريك بس. حط يدك قاعد لساني مره. ايوه مسارك دامر. افتح رجولك. ها يلا صيب. باي باي صديقي. حان دورنا يا جماعة. أهم شيء عندك هذا النزول سيفتي. ها أهم شيء تلبسوا هيلمت. أنا ما ألبس عشان متعود. جاهزين أنا وسام إلى الكهف. مرة مو طيبة. اكيد احنا صيدله لازم أهم شيء يقول ما يحتاج نقل. شوفوا تحت كيف. هذا من اسمه طه. هو هذا طه. ها ما شاء الله منور. شوف الاستايلات. الله، ايش رايكم بالاستايلات؟ نشوف الجماعة اللي تحت مكملين بعد. شوف بعد واجد باله. اي واحد يسحب. واصل ما كملت. بقلي السنة خلصت من سيلينج. هذا كهف من داخل يا جماعة، كهف سعال.
سلام. طبعا خلصنا. احلى واحد في الهايك. كيف الجبل صديقي؟ زين حلو. كيف لابسيلك يوم نزلت؟ حلو ولا لا؟ حلو. احلى شيء صراحه، بطل صراحه.